شوفي معايا بارفان غير ب2 اورو، عمرني لقيتها في ال marché. شوفي لي اختي لا باغية دي معاك الكادويات للمغرب. شوفي التيشيرت مكتوبة فيه لاكو. شوفوا لي هذا شحال حمقني يا البنات، فن ديال شي ديال العريسات. الثمن ديالهم رخيص بزاف، غير 15 اورو. هادشي اللي غتشوفوا معايا غير 15 اورو، توب حرير، توب فن. شوفوا معايا اللوينات اللي حمقوني. اجي يا اختي لهاد ال marché تشمي ريحه البلاد. شوفوا معايا الطويجنات، هاد الطاجين الصغير 10 اورو. هادي ensemble واعره، السريويل بال sac بهاد التيشيرت الفوق. شوفي لي اختي الا باغية تشري لبنتك حوايج العيد، شوفي معايا. السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ عواشركم مبروكه، كنتمنى تكونوا في احسن الاحوال ان شاء الله. اليوم جيت نوريكم السوق ديال فرنسا، نشوفوا الهميزات اللي كاينين ونحسوا بالاجواء العيد. المهم البنات، ما تنساونيش باللايكات ديالكم وب les commentaires اللي كتشجعوني. الا عجبكم la vidéo خليكم معايا. شوفوا لي الرخا، هاد التيشيرت هادو ديال كيابي كانوا كيديروا 8 اورو، شوفوا بشحال غادي يبقاو، غير ب2 اورو. موجود les t-shirts في ال marché. شوفوا لي هاد الشورت، هذا شورت ديال الجين ديال la marque كيابي، كان كيدير 12 اورو وغادي يبقى غير ب5 اورو، حاطينه ب5 اورو في هاد السوق. qualité ديالو زوينه. هاد les chemises هادو في البيض حتى هما ديال كيابي، كانوا كيديروا 12 اورو. شوفوا معايا هادي كمام، وكاينه هادي فيها وريضات، وكاينه في البيض والحمر، وكاينه في البيض والزرق. المهم عندك الاختيار. وشوفوا ليا الثمن، راه ما يمكنش، غير ب3 اورو غيبقاو دوك les chemises. وكاينين هاد السريولات هادو، كاين السراول والشورطات. برعي ليا اختي عائلتك الغابطه البلاد غير ب3 اورو و qualité فنه. كاين هاد الباج هذا. المهم كي قلت لكم كاين السراول وكاين الشورطات، وكاين هاد les t-shirts هادو ديال الكبار. الا بغيتي اختي تعطي لخوك ولا la famille ديالك. شوفوا معايا les t-shirts زوينين. كاين هذا في الكحل، هذا ما عجبنيش، في البيض هذا حسن، غير ب3 اورو. كاينين هاد الشورطات هادو ديال البحر غير ب2 اورو البنات. شوفوا معايا، 2 اورو شورطات ديال البحر. هاد كاين غير هاد اللون هذا. شوفي لي اختي لا باغية دي معاك الكادويات للمغرب. شوفي التيشيرت مكتوبة فيه لاكوست، المهم bien sûr ماشي d'origine. المهم كاين اديداس، كاين لاكوست، كلشي 5 اورو هاد les t-shirts. الا باغية اختي الكادوات راه موجودين، والثوب ديالهم الصراحة رطب زوين، حيت كان واحد محلول قلبته، ثوبهم زوين ولكن راكم عارفين ماشي d'origine. وشوفوا معايا هاد التيشيرت ديال ريال، شوفي معايا اختي شحال زوينة وماشي ما دوك الثقال، يعني خفاف، 17 اورو. وكاين هاد البراد 13 اورو، كاين 15 اورو. ما حدك غادا، يعني راكم عارفين البراد كيكون كبير وهو كيتزاد في الثمن. شوفوا معايا كاين هاد الكويملات بالغطايه ديالهم الزاج 28 اورو. كاين الطويجنات، طاجين 45 اورو، شي حاجة qualité زوينة. هادو غير كيسان عاديين داير لهم 5 اورو. اللي باغية المقله ديال البغرير، شوفي معايا اختي مقلة البغرير صغيرة فنه ديال لا عندك la plaque induction غير 6 اورو غادي تبقى. وكاين هادو 15 اورو حتى هي ديال البغرير، كدير فيها حتى البانكيك، ماشي ضروري البغرير، ولكن كيجي البغرير زوين هكا صغيور. هذه فيها 4، الاخرى فيها 6، هذه فيها 4، لا الاخرى فيها 7. وشوفوا معايا هاد المقله هذه شوية كبيرة دايرة 10 اورو. وكاين هاد الكيسان هذا فنين ديال اتاي، هادو 8 اورو ل6 الكيسان. اجي يا اختي لهاد ال marché تشمي ريحه البلاد. شوفوا معايا الطويجنات، هاد الطاجين الصغير 10 اورو، وكاين الطواجن كبار. والله يا البنات تقولوا غير راكم في البلاد، واحد الجو شحال زوين، احساس المهم كاين واحد، حسيت واحد الجو العيد بحال رحنا في البلاد. شوفوا معايا الشوايه، كاينه الشوايه الكبيرة هذه وكاينه وحده صغر منها، كاين القطبان. شوفوا لي التواب كيحمقوا يا البنات، والثمن ديالهم رخيص بزاف، غير 15 اورو. هادشي اللي غتشوفوا معايا غير 15 اورو، توب حرير، توب فن. شوفوا معايا اللوينات اللي حمقوني الصراحة. شوفوا معايا كاين الثليجه، كاين ديال جوهره، اللي بغيتوه كاين، والاثمنه مناسبة، رخيص بزاف هاد السوق. جوهره البنات كتبقى غير ب10 اورو. شوفوا معايا هاد اللوينات هادو التواب. كاين بزاف الاشكال. هاد اللون هذا فن، هاد الموف هذا بارد حمقني. كاين هاد ال rose bébé وكاين الابيض. بالنسبة للعريسات اللي بغات الابيض مع الذهبي صراحة موجود، كاين الاختيار. كي قلت لكم البنات نولي نعاود نقولها لكم، هذا ال marché ديال كريني البنات اللي في 91، ال marché د كريني هذا. شوفوا معايا، شوفوا اللون فن، عرفتي انا دوخوني انا هاد الالوان هادو فنين فنين، ما تقدريش تختاري غير واحد، كلشي يعجبك. شوفوا ليا هذا شحال حمقني البنات، فن ديال شي ديال العريسات، وكاين فيه اللوينات. انا زوميت لكم ما يبانش لكم يمكن من البعيد. عرفتوا في ال marché راه كاين الحماق، راه ما يمكنش، جميع الانواع ديال التواب اللوينات اللي بغيتوه موجود في ال marché. شوفوا هادوك اللي كيكونوا بحال شكل الموزه راه فيهم الالوان، وكاين هذا بحال هذاك الابيض هو في هذا اللون هذا، كاين في الاحمر، وكاين هذا في الموف بارد، ولكن انا حمقني اللون الابيض فن. كاين هذا الخضيضر هذا بحال الزيتي. شوفوا لي هاد التواب هادو، هذا في الموف هذا 15 اورو بالتحتاني ديالو. وشوفوا لي هذا فيه العقيق فن، حتى هو نفس الثمن ديال الاخر. كاين اللوينات اللي بغيتو كلشي موجود. شوفوا لي هاد ال orange هذا شحال فن، لون حلو. هاد الزرق ما عجبنيش بزاف هاد الموديل هذا، ولكن ال orange شوية جا زوين. وكاين هاد اللوينات هكا الفوق. شوفي اختي هادي شحال فنه في الزرق، بحال شكل قفطان، كتجي بحال غوب طويلة بالكمام بالنسبة للمحجبات، وبارده البنات. 15 اورو. كانوا شكيلات فنين ولكن ما بقاوش، انا جيت معطلة شوية ال marché. شوفوا معايا كاين اللوينات، كاين الاحمر، كاين بزاف ديال les modèles. كاين هذا الشكل هذا، هذه rose بارد كتجي فنه وثوبهم خفيفة البنات. اللي بغات تهلا في ميمتها شوفوا معايا، ليك ولا لماماك ولا لختك، هادشي فن في ال marché. شوفوا معايا بحال شكل بيجامات طوال، انا حمقاتني هذه الصراحة. كاين بزاف les modèles، ولكن انا كنولي نرجع لهاد ال rose هادي اللي فيها الذهبي فنه. هادشي 15 اورو. وشوفي معايا راه هي راه زوميتها شوية باش نشدها لكم ملبوسه واقفة. وكاينين هاد البيجامات هادو كيجيو نصكم دايرين لهم 10 اورو. كاين هاد الموديل هذا، كاين بزاف الانواع. كاين حتى هاد الشكل هذا في ال rose فيه بحال الحجيرات، كاين هادي في الزرق. هادو الثمن ديالهم 10 اورو، وكاينين اللي ب 8 اورو. هادو زوينين فيهم الصم في الذهبي. شوفوا ليا هادو غير ب 6 اورو. كاين هاد الموديل هادو، كاين اللوينات والثوب ديالهم بارد خفاف، غير اللي ما بغاتش تبرع يا البنات. كاينين ديال 6 اورو، كاين ديال 8 اورو، ديال 10 اورو اللي بغيتي. هادو زوينين كيجيو simple، فيهم هاد الصديفات هادو فيهم الالوان. برعي لي اختي عائلتك ب les parfums. شوفي معايا بارفان غير ب2 اورو، عمرني لقيتها في ال marché اقسم بالله البنات، اول مرة نشوف بارفان كتباع ب2 اورو. شوفوا معايا كاين الانواع والاشكال اللي بغيتو غير ب2 اورو. برعي لي اختي عائلتك، بالخصوص البنات اللي غاديين للبلاد راه غير ب2 اورو. بالنسبة للمحجبات شوفوا معايا هادو كيجيو كمام وطوال، هادو كيديروا 6 اورو، الا خديتي جوج ب10 اورو. شوفوا معايا هادي اللوينات الصيفيين، وكاين اللوينات يعني اللون اللي بغيتي تاخديها 6 اورو، ولا خديتي جوج غادي تاخديها ب10 اورو، تاخديهم ب10 اورو. شوفوا معايا هاد الشكل هذا فن، عجباتني هادي بحال اللي فيها الطرز، هادو 10 اورو. شوفي معايا في الكمام ديالها زوينة صراحة، هادي عجبتني فنه. وكاين les chemises simples خفاف. المهم بالنسبة للمحجبات كاين ما يدار في السوق، كيكونوا كمام وثوبهم بارد وكيكونوا طوال. كاينين هادو simple في ال orange، وكاين اللوينات، كاين الموف بارد، كاين اللون اللي بغيتي، الكحل، الباج. شوفوا ليا غير 6 اورو حاطين هاد les jupes هادو بثوبهم بارد. شوفوا لي من التحت فيهم هاد الفتحة هادي الديكور ديالهم زوين وباردين، فيهم اللوينات، كاين الكحل كاين الاحمر، غير ب6 اورو. شوفوا معايا 5 اورو، سريولات فنين، سريولات واسعين وطوال، يعني صيفيين، التوب ديالهم فن. وكاين اللوينات، كاين هاد الخضيض بارد، كاين ال rose، كاين الزرق، كاين اللون اللي بغيتو. المهم فيهم اللوينات غير 5 اورو. شوفي لي اختي برومو هاد la robe هادي كسيوه فنه يا البنات، صيفية، داير لها برومو غير ب8 اورو. كانوا 10 اورو رجعوهم غير ب8 اورو. وعندك اللوينات والشكيلات، داك الشيء فن. شوفوا معايا كاين اللوينات فنين، كاين اللي نصكم، كاين بزاف ديال les modèles، اللوينات صيفيين وباردين. شوفي لي اختي غير 1 euro، 1 euro يا البنات. شوفوا معايا كاين اللوينات، كاين هذا فيه الحجرات في الزرق، كاين هذا فن، هذا اللي هزيت في الاول هو اللي عجبني الصراحة فن. وكاين هاد الصيكان هادو البحر، فيهم اللوينات، فيهم الزرق bleu marine، كاين الباج، كاين الابيض. شوفي لي اختي هاد الصيكان هادو كي دايرين فنين، فيهم لاصق فيهم هاد البزيطه الصغير، كاين ال orange، كاين الزرق، كاين الموف، الكحل، اللون اللي بغيتو. كاين اللوينات هادو عاد جابوهم جداد، ما كانوش السيمانة اللي فاتت، ولكن البنات راه 6 اورو. شوفوا ها هي، ها هو هذا في ال rose 6 اورو البنات، راه ما غاليش. وكاين هذا الموديل هذا في الخضر حتى هو 6 اورو. كاين الصيكان فنين، وكاين هذا في الابيض، شي كامل 6 اورو. اللي باغي سريولات صيفيين كيجيو واسعين وخفاف مبردين البنات غير ب5 اورو. شوفوا معايا 5 اورو. كاين اللي موردين وكاين السريولات اللي simple. كاين هاد ال rose هذا حتى هو 5 اورو. وكاين اللوينات، هذا فيه الكحل، فيه الاحمر، كاين الزرق bleu marine، كاين الباج، 5 اورو. دايرين برومو يا البنات في هاد les robes هادو. شوفوا معايا هاد la robe هادي فنه في ال rose، كاينه هادي في الخضر، كاين بزاف اللوينات، كاينه هادي في الابيض، يعني كاين اللوان، عندك الاختيار في الالوان وفي الاشكال. كاين هاد الشكل هذا ماشي نفس الموديل كاملين كيف كتشوفوا معايا، كاين بزاف اللوينات والاشكال. هادو راه كانوا غاليين، دابا خلاوهم غير ب7 اورو، راه هي مكتوبة 7 اورو، ما كانوش قبل بهاد الثمن. شوفوا ليا هاد الكسيوات شحال فنين ديال البنات الصغار، وفيهم les tailles من 4 سنين حتى 14 عام، كيديروا 10 اورو. كاين هاد اللوين هذا في ال rose، كاين هاد الموديل هذا اللي بال sac، وكاينين بزاف اللوينات، عندك الاختيار. المهم البنات هذا ال marché ديال كريني، بالنسبة للبنات اللي في 91 هذا ال marché كريني. شوفي لي اختي الا باغية تشري لبنتك حوايج العيد، شوفي معايا هاد la robe هادي فنه البنات، تقليدية، كيديروا هادو 35 اورو. كاين هاد الشكل هذا، وكاينه هاد الغوب هادي هي الفوق، هادو كيديروا 15 اورو. شحال حمقاتني هاد اللبيسه هادي، ensemble واعرة، السرويل بال sac بهاد التيشيرت الفوقانيه، شوفوا كيف دايرة style واعر، كتجي اللبسه classe. هادو كيديروا 20 اورو حيت جايبينهم جداد. كاين هادو في ال beige simple، وكاين هاد الشكل هذا اللي ولاو دابا la mode ديال الكبار، هما صغار. واللي كتبغي البنات هاد السريولات هادو اللي كيكونوا واسعين كيجيو مبردين في الصيف غير ب3 اورو. كاين كاع اللوينات، كاين الموف، كاين داك الاحمر، كاين الكحل فيه الصفيفر. المهم غير 3 اورو، سريولات باردين ديال الصيف فنين. شوفوا لي هاد الشورت هذا فن حتى هو 3 اورو. ولا باغية اختي تشري لبنتك لاستيكات الشعر اولا مقيبطات اللي بغيتو كاين. شوفوا معايا كاين اللوينات، وكاين هاد السيكان الصغار. شوفوا معايا السيكان ديال les cornes موجود، les sacs à dos، وكاين حتى على حساب السيكان اللي بغيتو l'école، les cartables حتى هما كاينين. شوفي لي اختي الصنيدلات غير ب6 اورو، صنيدلات فنين، كاين اللوينات، كلشي هادشي اللي كتشوفوا 6 اورو. كاين هاد اللوين هذا فيه هادي transparent من التحت، وكاين هاد الموديل هذا. هاد اللوين هذا. المهم اللي بغيتو، كاين لوينات الكحل، الكحله فنه، كلشي غادي يبقى 6 اورو. وكاين هاد الموديل هذا ديال ال talon، كاينه هذه في ال rose 10 اورو، راه ما كانوش بهذا الثمن، راهم منقصين. شوفوا التخفيضات اللي كاينين في السوق. هذه حتى هي فنه transparent 10 اورو. هادشي كامل اللي كتشوفوا 10 اورو غادي يبقى، و qualité ديالهم زوينه. وكاينه هذه الا بغيتي تشريها مثلا لماما، كيحماقوا على هاد الصنادل العيالات الكبار، غير ب 10 اورو، كيكون القدم ديالهم رطب. وكاين هاد الشكل هذا 10 اورو. موجود اللوينات البنات، شوفوا معايا الصفيفر، كاين الخضر، الوان صيفيه. وكاين هذا الموديل هذا ديال 15 اورو فن، شوفوا معايا كي داير، صراحة فنين، فيهم الاحمر فيهم الكحل. هذا الموديل هذا جديد زوين بزاف. هذا هو الفيديو ديالي ديال هذا النهار، كنتمنى الفيديو ديالي يعجبكم. الا عجبكم الفيديو ما تنساونيش باللايكات ديالكم اللي كتشجعوني وال partage. الى فيديو مقبل ان شاء الله.